المدح مثل العود الأزرق ما يمد ولا يساق إلا على قرم علومه بالفعول موكدا. لا صدبوا جنب نصخيف وصدبوا كف الرقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. اللون ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلق، محتاج لي سجات عيد الراحة المستبعدة. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربة على الواقع ورحلة مجهدة. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزلة واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم يطاول راعي الفرقة ونار موقدة. من يكثر التفكير في الدنيا ولهوات الفراق، يمكن يبين الحزن في عينه ويجفى مرقده. كافحت في الدنيا بعز وذقت شيء ما يذاق، ما مرت ظروف الليالي باردة ومبردة. بيني وبين العز واسلوم العرب عقد اتفاق، رصيدي اللي ما ملكته في بنوك نصده. رزقي وتوفيقي على الله خالق السبع الطبق، اعيش لحظتي ولا افكر في بكره وابعده. كم من سليم شكله معافى وتفكيره معاق، يمشي على البيدا برجلينه وعقله في يده. اللي ينفتح للشر باب يصير كانه في سباق، واللي نصيته في مجال الخير كانك تطرده. الخير والمعروف ما يجزى بصدقه
ولده. انت المشرف في الوطن والدبلوماسي في العراق، وتبين في يوم يجف الدم وسط الأوردة. اخوك يوسف ما ضرب الهينة والانفهاق، هو مسندك في حزة الشدات وانت مزنده. عزوة